السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد، معكم الأخ رضا من قناة عالم الرياضة. نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. الاخوان، اليوم كما شاهدنا ما بقى والو النصف النهائي للدوري ابطال اوروبا. المباريتين غادي يكونوا في القمه ما بين ريال مدريد ونادي مانشستر سيتي، وايضا القمه الثانيه، القمه الكلاسيكو الايطالي اللي يجمع بين انتر ميلان و اسي ميلان في نصف نهائي دوري ابطال اوروبا. قربونا اكثر المحللين عن هذه المباراه. ايضا ريال مدريد جاهز بكل قوة لهذه المباراه، وايضا نادي مانشستر سيتي جاهز بكل قوة في هذه المباراه. واول مباراة غادي تلعب على ملعب ريال مدريد سانتياغو برنابيو، وغادي نشاهدوا القمه ماشي عاديه، وغادي تكون القمه ماشي بحال الموسم اللي فات تخدع فيها نادي مانشستر سيتي في الاياب. وهذا النوبة غادي يكون ماتش صعيب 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 بزاف انه نقولوا شكون اللي غادي يتاهل للنهائي، واش ريال مدريد ولا مانشستر سيتي. بغيتكم نتوما تعطيوني الراي ديالكم في التعليق، شكون في نظركم اخوتي كتقولوا انه يتاهل للنهائي، واش ريال مدريد ولا مانشستر سيتي ولا ميلان ولا انتر؟ خليوا لي الراي ديالكم في التعليق، وشكرا لكم جزيلا. كان معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.